السلام عليكم، انا محمود باشا وهنا داتا ساينس بالمصري. ايه انواع الكلاسيفيكيشن؟ الكلاسيفيكيشن هو كلمه معقده شويه لان احنا بنعمل كاتيجورايزيشن. يعني انت بتجيب كل حاجه، بتجيب الحاجات تحطها جوه الكاتيجوري بتاعتها. فاحنا انواع الكلاسيفيكيشن عندنا بتتقسم على حسب انت بتعمل كلاسيفيكيشن لايه. فاحنا عندنا باينري كلاسيفيكيشن. باينري كلاسيفيكيشن يعني احنا عندنا صورة قطة وصورة كلب، وبيجي لك الصورة، بتطلع الصورة للسيستم. السيستم بيقول لك يا اما الصورة دي صورة قطة يا اما الصورة دي صورة كلب. يبقى انت كده عندك اتنين اوتبوتس. بدأ كده اسمه ايه؟ اسمه باينري كلاسيفيكيشن. عندنا في نوع تاني من الكلاسيفيكيشن اسمه مالتي كلاس كلاسيفيكيشن. ما عندناش صورة قطة وكلب بس، عندنا صورة قطة وكلب وأرنب وفار وفيل وحمار. فعندنا كلاسز كتير. بتروح جاي مدخل الصورة للسيستم أو للموديل، والموديل بيطلع بيقول لك الصورة دي صورة كلب، الصورة دي صورة قطة، الصورة دي صورة فيل، الصورة دي صورة أسد. فده كده اسمه مالتي كلاس كلاسيفيكيشن. عندنا نوع تاني من الكلاسيفيكيشن اسمه المالتي ليبل كلاسيفيكيشن. ايه بقى هو المالتي ليبل كلاسيفيكيشن؟ ان انت الصوره اللي انت بتديها للسيستم ما بيكونش فيها قطه بس، بيكون فيها قطه وممكن يكون فيها قطه وكلب، ممكن يكون فيها قطه وكلب وفار، ممكن يكون فيها فيل وفار. فانت بتدي الصوره دي للسيستم والسيستم بيطلع لك بيقول لك الصوره دي، الصوره الواحده دي فيها قطه وكلب وفار. وبتروح جاي مديله صوره تانية يقول لك الصوره التانية دي فيها قطه وكلب بس. فده كده اسمه ايه؟ اسمه مالتي ليبل كلاسيفيكيشن. ان الصوره واحده فيها كذا ليبل. النوع بقى الاخير ان انت حاجه اسمها مالتي اوتبوت كلاسيفيكيشن. ايه هو المالتي اوتبوت كلاسيفيكيشن؟ ان انت عندك في الصوره قطه وفار وكلب وفيل، والموديل ما بيطلعلكش يقول لك بس قطه. القطه ممكن تكون قطه انواع، ممكن الكلب يكون انواع. يطلع لك مثلا يقول لك دي قطه لونها بني. القطط ممكن تكون لونها بني، لونها ابيض، لونها اسود. فالموديل لما انت تديله الصوره اللي فيها قطه وكلب وفار هيروح جاي مطلع لك يقول لك الصوره دي فيها قطه وكلب وفار. مش بس كده، هيقول لك القطه دي قطه اللي هي لونها بني، او هيقول لك دي قطه اللي هي لونها اسود. ونفس الكلام على الفار، هيقول لك ده الفار اللي لونه ابيض، ده الفار اللي لونه اسود. فانت كده بقى عندك مالتي اوتبوت كلاسيفيكيشن. اربع انواع كلاسيفيكيشن: باينري كلاسيفيكيشن، مالتي كلاس كلاسيفيكيشن، مالتي ليبل كلاسيفيكيشن، مالتي اوتبوت كلاسيفيكيشن. يلا بينا نروح على الكود نشوف الدنيا دي ماشيه ازاي. اللي احنا الاكزامبل اللي احنا ماشيين اللي احنا بنشتغل عليه هو الداتا سيت بتاعتنا هاند ريتن ديجيتس من 0 لحد 9. فاول حاجه عندنا الباينري كلاسيفيكيشن. الباينري كلاسيفيكيشن بيبقى الاوتبوت زي ما احنا شايفين كده. بيبقى ايه هو؟ احنا ايه عملنا موديل ايه في حته الباينري كلاسيفيكيشن دي؟ عملنا موديل للصور. احنا عندنا صور من 0 لحد 9. فعملنا موديل للصور يا اما هي 5 يا اما مش 5. فاحنا كده بقى عندنا باينري كلاسيفيكيشن. فترو يعني الصوره دي 5، فولس يعني الصوره دي مش 5. كده ده الباينري كلاسيفيكيشن. المالتي كلاس كلاسيفيكيشن، الموديل بيطلع لك بيقول لك الصورة دي رقم كام. الصورة دي رقم زيرو، الصورة دي رقم واحد، الصورة دي رقم اتنين. يعني هو مثلا الصورة اللي هي أول صورة خالص اللي الاندكس بتاعها زيرو هي رقم خمسة. ومثلا ممكن نخلي الموديل يعمل بريدكشن للصورة رقم 100 مثلا. الصورة رقم 100 فيها خمسة برضو، سبحان الله. احنا خلينا نجرب طيب 2000. 2005. هو الموديل معتمد ان كل الصور اللي في الدنيا خمسة ولا ايه؟ 2000 كده 7. يبقى كده الصورة اللي رقمها كده دي صورة رقم 7. هم تقريبا عشان مترتبين يعني، فأقول 6000 صورة تقريبا كلهم خمسات. بس كده. فأنت في المالتي كلاس كلاسيفيكيشن الموديل بيطلع لك يقول لك الصورة دي فيها 0 1 2 3. بيقول لك الصورة دي فيها رقم كام. عندك 10 كلاسز من 0 لحد 9. ده المالتي كلاس كلاسيفيكيشن. المالتي ليبل كلاسيفيكيشن بقى عملنا، احنا شغالين على الام داتا سيت برضو. فاحنا عملنا هنا اتنين ليبلز. عند اول ليبل عندنا ان الرقم اللي في الصوره دي هل هو اكبر او ايكوال من السبعه. والليبل التاني الرقم ده اود ولا لا. فاحنا عندنا احنا عارفين ان هي رقم خمسة. عارفين ان اول صورة دي اللي هي الصورة اللي هي اكس اوف زيرو دي عارفين ان هي رقم خمسة. فالليبل بتاعها في ان هي اكبر من سبعة. لا، هي مش اكبر من سبعة. فالليبل بتاع في كده اتنين ليبلز للصورة دي. خد بالك احنا في الاول كان الصورة ليها ليبل واحد، وهنا برضو الصورة ليها ليبل واحد اللي هو الليبل اللي هو بيعبر عن رقمها. هنا الصورة الواحدة ليها اتنين ليبلز. الليبل بتاع ان هي اكبر من سبعة بفولس، والليبل بتاع هي اود ولا لا بترو عشان هي فعلا اود. ده كده المالتي ليبل كلاسيفيكيشن. عندك بقى المالتي اوتبوت كلاسيفيكيشن.
الاكزامبل بتاعها شويه كومبليكيتد، محتاجين نفهم شويه الاكزامبل بيتعمل ازاي. احنا فاهمين ان الصوره الهاند ريدن ديجيت عباره عن 28 في 28 بكسل، يعني 784 بكسل. حلو. حلو، احنا بنعامل كل بيكسل من ال 784 بكسل على انه ليبل، والفاليوز هو يقدر كل بيكسل تقدر تاخد فاليو من 0 لحد 255، فالبيكسل ده ليبل، والفاليوز هو ليه بقى مالتي ليبل او مالتي اوتبوت؟ عشان خاطر الفاليوز اللي جوه بنعمل لها بريدكشن، الفاليوز اللي جوه الليبل. يعني احنا كده عندنا لكل صوره 784 ليبل، والبوسيبل فاليو اللي ممكن ياخدها الليبل من 0 لحد 255، فكده بقى عندنا مالتي اوتبوت كلاسيفيكيشن. فده اللي احنا عملناه هنا. احنا عملنا هنا جبنا صوره وزودنا لها نويز، وعلمنا الموديل ان هو يعمل بريدكشن للصوره تاني، اللي هو يشيل النويز من الصوره يرجع الصوره لشكلها الطبيعي، وهو الموديل بيرجع الصوره لشكلها الطبيعي. اتكلمنا على الباينري كلاسيفيكيشن، اتكلمنا على المالتي كلاس كلاسيفيكيشن، اتكلمنا على المالتي ليبل كلاسيفيكيشن، واتكلمنا على المالتي اوتبوت كلاسيفيكيشن. المالتي اوتبوت كلاسيفيكيشن هو فاريشن من المالتي ليبل كلاسيفيكيشن. يعني هنا عندنا في المالتي ليبل كلاسيفيكيشن عندنا اتنين ليبلز، الليبل الواحد بيحتمل اتنين فاليوز، بيحتمل يا اما فولس يا اما ترو. لكن في المالتي اوتبوت كلاسيفيكيشن الليبل الواحد بيحتمل فاليوز كتير جدا، ممكن يحتمل من 0 لحد 255، اللي هو 256 فاليو زي ما احنا شفنا في الاكزامبل بتاعنا هنا ده. انا محمود باشا، وهنا داتا ساينس بالمصري.